السلام عليكم اخوتي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ راح اوضح هيك على السريع، يمكن شوية اتاخر عليكم. شغله التاخير مال الفيديوهات، اكو ناس دا يدخلوا لي يقولوا لي ها خلصت افكارك، شو بعد ما تنزل؟ الشغلة مو يم الافكار، بس الشغلة يم الامتحانات، الغضب. انا امتحاناتي اجلتها كلها، فبشهر التاسع راح امتحن، وعبد الله هم عنده امتحانات، ادعوا له وادعوا لي، لانه يعني احنا ما دام عندنا امتحانات وننزل فيديوهات اكيد راح نرسب، وانتم ما ترضوها لنا، ف ادعوا لنا انه ننجح. وهاي هي، ما عندنا شيء، راح نرجع لكم بفيديوهات اقوى واقوى والله العظيم. وان شاء الله انا باكر اضغط على نفسي وانزل لكم فيديو حتى ما تحسون بملل. واحب اوضح نقطة ثانية مهمة، شغلة الردود على الرسائل مالتكم اللي اتشرف بيها، كل ما تكثر افرح والله العظيم، بس احزن بنفس الوقت لانه ما جاي اقدر ارد. جاي ناس تضوجني لما يقول لي انت ها صرت مغرور وقمت تتكبر علينا. بالعكس والله العظيم، الشخص اللي يفتهم هو يكبر بجمهوره، هو يكبر بدعم جمهوره، هو يكبر بحب جمهوره. فانا الرسائل اللي تجيني احاول اجاوب عليها، بس الرسائل هواي والله العظيم، يعني اذا اريد اجاوبها لازم اترك دراستي واصفط واذب الكتب واقعد بس ارد على الرسائل، لانه الرسائل هواي والله. اتمنى تعذرونا على هالشي، وراح اخصص يعني ورا الامتحانات اخصص يوم كامل لكم واجاوبكم، وراح افتح بث مباشر واحط نرجيله وش اسمه تفانيله علاقة، وفديتكم فدي من البجامه للبنطرون للبدي. في مال الله.